19 جهاد، 19. مرحبا عمو. أهلين. هون بيت السيد ناصر زينو؟ ايه نعم. إيه موجود؟ ايه بابا في شرطي بده اياك. شو؟ مين بده اياني؟ ايه والله شرطي. اهلين اهلين وسهلين اهلين وسهلين اهلين وسهلين. انت مبلغ عن سيارة رقمها؟ ايه ايه سيارتي، ايه لقيتوها؟ لا هو شرطة حلب. شرطة حلب لقيتها بالشام؟ لقوها على طريق منبج، بدهم اياك تروح تعرف عليها. هلا هلا؟ بكره الصبح استاذ. بلغت؟ ايه ايه بلغت بلغت، تسلموا ايديك. الله معك. لحظة لحظة، تعال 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 تعال. انت معك فراطة؟ معك فراطة؟ لا. هي حلوان حلوان السيارة 1000 ليرة ولك خدع حلال عليك حبيبي. الله معك، على السلامة على السلامة. جبتوا انه مال الحلال ما بيضيع ما بيضيع. هي هي سيارتك؟ هي هي سيارتك. شو؟ يعني ما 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 يعني كانت حلوة يعني ما بعرف، مو تبعنا، مو تبعي هي.